كان يا مكان في قديم الزمان، كان الخير في كل مكان، كانت الريشة تقهر الميزان، وكان العمى يتخطى الحيطان، وكان الشيخ يقطع الودان، والعروسة كانت تغدي القبيلة وتزيد الجيران. كان حتى كان، وفي قبيلة بعيدة ما توصلها إلا ما عندك حيلة. كانت طريقها طويلة، المونة تسالي وهي ما تسالي. والعجيب في أمر هاد القبيلة أن كل مرة تبدل طريقها، الطريق اللي جابتك اليوم ما ترجعك غدا. وهاد الشي كله بسبب واحد السحارة كان سميتها عقيصة، كانت مالكة البلاد والعباد، وكان سحرها ما يفلتو منه غير الشداد. وكانت في القبيلة واحد المرأة طيبة جوادة، تعطي بيديها ولسانها، وكان عندها واحد الجنان خيرت القبيلة كلها منه، تعطي للمسكين وتجود على اليتيم. ولهذا كانوا الناس يسميوها الصالحة. وهاد الصالحة كانت العدو الكبير ديال عقيصة، حتى سحر ما خلاتو إلا وجرباتو حتى تهلكها وتهلك أرضها. لكن الله كان حافظها وحافظ جنانها. ومرات الأيام، والحسد والحقد في قلب عقيسة شاعل كيف النار، تاكل الخضر واليابس، واللي زاد في نارها كتر هو النصلحة. ولدات وامي طيور العقل بالزين. ايوا هادشي ما عليه صبر، حيت عقيسة مريضة بالعقم. ايوا عقيسة جمعات شياطينها في واحد الليلة كحلة زحلة، وقالت ليهم: الليلة يصبح جنان رماد، باش ما تلقى البهيمة ما تاكل ولا العباد. بغيت نشوف الصالحة مدلولة، لا دار لا أرض لا مونة لا ولاد. إوا سمعوا الشياطين هالكلام وقرروا يطبقوا الحكام. لكن شي شوية رجعوا الشياطين حازين مدلولين، وقال كبيرهم: ألا عقيصة، الله حافظ الصالحة والجنان، ما لقينا طريق، جنانها محروس، ما تدخلي ليه لا بهدية ولا فلوس. رجعت عقيصة لفراشها، خرجت الشياطين، وجلسات تفكر بالمكيدة، حيت دابا الصالحة ولات شوكة في حلقها وعافية ما بين لحمها وعرقها. ضحكات عقيصة وقالت: صافي لقيتها، غدا يا الصالحة تفطري بالدموع وتتعشاي بالندامة. صبح الصباح وديك صاح، وفاقت الصالحة تفطر ولادها. لكن المسكينة ما لقات غير الفراش، مسات الفراش ولقاتو بارد، وعرفت ان صاحب الفعلة دارها بالليل. هادي فعال عقيصة. جمعوه القبيلة ناويين اللباس، ايوا عقيصة غاط وما بقى كفاها ادا العباد، ولا زايدة بخطيف الولاد. جمعوا على دار عقيصة وخلصوا القبيلة من مصايبة، ايوا غير هرسوا الباب وما لقاو غير الضباب. الريح كتصفر، هربات عقيصة من بعد ما خطفات الولاد، وحتى واحد ما عرف ليها طريق. صالحة مسكينة ما لقات ليها جهد، هزات يديها للسما ودعات دعوة ما يردها بواب. حيت كيف ما كنعرفو دعوات المظلوم ما بينها وبين الله حجاب. عقيصة ملي خطفات الولاد خوات القبيلة وشدات الطريق طويلة اللي ما ليها عنوان. وبعد 3 ايام من المسير وصلت لقبيلة الصيادة، وهاد القبيلة كانت عند الواد، عايشين غير على الصيد والواد، ديما عليهم جواد. ملي جات عقيصة دقات الخيمة في القبيلة، ونمات تبات هاد الليلة. وإلا عجبها المكان تخلي الإقامة طويلة. داز 3 ايام وعقيصة في القبيلة. الناس شافوا الحوت من بعد الصيد بسرعة تعطي ريحته، وإلا ما تكال في نهارو ما تنفع معاه لا من حلقة الدين. جمعوا كبار وعيال القبيلة باش يعالجوا القضية ويشوفوا ليها شي حيلة. سولهم كبير العيان: ومنين متى هاد الحالة في القبيلة؟ جاوبوا كبير الصيادة: اسيدي هادي 3 ايام الواد بخل علينا بحوتو، واللي صيدناها في نهار تعطي ريحتو. تكلم واحد الصياد وقال: هادي 3 ايام اسيدي دقات واحد المرا خيمتها قدام باب داري، لا هي ضيفة ولا يدخل عندها ضيف. الا شفتيها ما تسرب شوفتها، وإلا سمعتيها ما يعجبك حديثها. وقف كبير القبيلة وقال: هاديك ضيف النحس، ضيف منبود من السلايف والجدود. الليلة مالها مباتة في قبيلتي، عطوها مون الطريق وخرجوها، هاديك ما تصلح لا صديق ولا رفيق. وفعلا جاو الصيادة جمعوا العقيصة الخيمة وعطوها مون الطريق وخرجوها، ونقاو القبيلة من شرها ونحسها. وهكذا القبيلة اللي مشات ليها عقيصة ما تفوت فيها 3 ايام حتى تجري عليها، حيت بسرعة كتكوى بنار نحسها. وبعد يوم جديد من المسير شافت انها على ابواب قبيلة جديدة، ومن سماها الصافية باينة قبيلة سعيدة.
كانت هذه قبيلة القاضي بومفتاح. القاضي اللي لجأ ليه ما يتظلم، الغني عنده بحال الفقير والكبير عنده بحال الصغير. وكان القاضي بومفتاح ما يخفى عليه سحر السحارة ولا سلعة العطارة. كان عنده جماعة من السحارة ولكن ما يخدموا غير للخير وماشي للأذية. دقات عقيصة خيمتها ونوات تبات الليلة، ولا عجبتها القبيلة تخلي الإقامة طويلة. ومرات 3 أيام وشافوا الناس بلي كترات الخصومة بيناتهم، الغني ياكل رزق الفقير والكبير يحقر الصغير. والقاضي بومفتاح عمرهم ما داروا شكاية صف قدام الباب، وعمر الخصومة ما كانت في المال والعرض. ايوا جلس القاضي كيفكر مع صحابه اش هاد الشي تسلط على القبيله، عمرها ما تشكت الجور والمكيده، وهاد 3 أيام صبح الظلم قاعده. قال ليه صاحبو الا سمحتي لي يا سيدي القاضي، هذه 3 أيام جات واحد العجوزه غريبه على القبيله، ما ترتاح شوفتها وما يعجبك كلامها، ومعاها 2 صبيان صغار ما باينينش من ثوبها، ياك ما جابت معاها النحس والبغيضه لقبيله سيدي بومفتاح. جاوبوا القاضي بومفتاح: نتوما كتعرفوني ما نبغي ظلم، جيبوها نسمع حكايتها، الا كانت ضيفه نكرموها ولا جايبه البلال القبيله الليله نطردوها. سألها القاضي بومفتاح: شكونتي؟ واش جابك قبيلتنا؟ خافت عقيسة من الكلام، لكن الداهية عارفة كيطرد حكام. وجاوبت وقالت: جيت من قبيلة بعيدة دازت عليها أيام شديدة، زارها القحط وطول الزيارة، ما خلى فيها لا عود نابت لا نوارة. إيوا أسيدي بومفتاح، هزيت وليداتي وخويت القبيلة، وقصد قبيلتك إلا قبلتو عليا هداك منايا، وإلا ما قبلتو نعاود رجايا. ملي شاف القاضي بومفتاح الوليدات منورين ووجه عقيصة مظلم، سولها: انا شاك في امرك، ولادك باقيين ديال الرضاعه وانتي العكاز ما تفرطي فيه، هادو ماشي ولادك، انا غادي نرسل الزرزور يجيب خبارك، الا كنتي صادقه نقادو ليك المقام، والا كنتي كاذبه نرميوك لجهنم. القاضي بومفتاح كان عنده واحد الطير سمو الزرزور، كان يجيب ليه الخبار، وهكذا كيعرف الصادق والكاذب والمغلوب والغالب. حبس عنده عقيصة وخلى عنده الولاد وتسنى الطير يجيب الخبار. مع الفجر رجع الطير وجاب خبار عقيصة بلا زيادة ولا نقصان، عرف حكاية الولاد وحكاية الجنان وحكاية قبيلة الصيادة، وعرف أسباب الخصومة اللي زارت قبيلته اللي كان يضرب بها المثال. صباح صباح وجاب معاه صفا تجار وفلاحة والخضارة والجزارة تصافاو وما بقات بيناتهم خصومة. خرج بومفتاح عقيصة وجمع السحارة ديالو وقال: عرفنا حكايتك عقيصة ودقنا إدايتك، ودابا دارت عليك النوبة كيف ما آديتي تأداي، وكجزاء ليك غادي مسخوك السحارة ديالي. إيوا اختاري، يا جرانة يا جرادة يا ذبانة. عرفات عقيصة أن هادي الخرا ليها وحتى شي سحر ما غادي يصدق ليها، وقالت الجران صداع ما يأدي والدبان يقهروه الوسادي، اما الجراد كيهلك الشجر والجرادي. اختارت جرادة اسيدي بومفتاح. ايوا في رمشتعين صبحات عقيصة جرادة وطارت من شرهم وما عرفوها فين غادا. المهم مشى الباس والظلام اللي بان في ناس القبيلة ورجعت لصفاها ونورها. بعد ايام رجع القاضي بومفتاح لولاد لمهم الصالحة، ورجعت فيها الروح من بعد ما كانت عليهم تبكي وتنوح. في الصباح التالي صبحات القبيلة على سحابة كحلة، قاصداهم هداك صرب الجراد، جابتو عقيصة قاصدة جنان الصالحة، جاي يهلك شجر ويخلي الحجر. دخل صرب الجنان لكن ما قدر ياكل حتى ورقة من شجرو، اللي ذاق شي شجرة يلقاها مالحة، مع ان الشجر كله غير عنب وتفاح وليمون ورمان كله حلاوة. ايوا تقلبات الآية، خرجوا ناس القبيلة رجال ونساء ودراري صيدوا الجراد اللي حصل في جنان الصالحة. ايوا ناس القبيلة تزردو 3 أيام، حيت جراد هاديك الايام ما كان فيه دوا، كان الغني ياكلو الفقير حيت كان بحال الغنم سارح في الشجر والزرع. في الجراد بقات جرادة مالحة مالحة بزاف، وحتى حد ما قدر ياكلها، اللي يحطها في فمو يرميها، حيت حتى واحد ما عرف ان هذيك الجرادة هي عقيصة. وبقات عقيصة جرادة مشوية ومرمية حتى كلتها الريح مع الايام. اما الولاد كانوا يغنيو من هذيك الليلة ملي عرفوا الحكاية،
أجرد مالحة فين كنتي سارحة في جنان الصالحة. اش كليتي اش شربتي غير التفاح والنفاح والحكمة بيديك يا القاضي يا بو المفتاح. ايوا مشات حكايتي من واد لواد ومن بلاد لبلاد، يحكيها الأجداد للصبيان والأحفاد.